يحتل مدفع رشاش MP5 السلاح الأيقوني للقوات الخاصة المرتبة الأولى بين أفضل 10 رشاشات، بالإضافة إلى إيكاي شرطة 47. إذا كان السلاح الناري الأعلى في صناعة البنادق هو إيكاي شرطة 47، ثم MP5 هو جيل من أفضل الأسلحة النارية في صناعة الأسلحة الرشاشة. عندما يتعلق الأمر بالمدافع الرشاشة MP5، أعتقد أن الكثير منكم على دراية، سواء كان في كثير من الأحيان لزيارة المنتديات العسكرية أو صديق غالبا ما يلعب ألعاب الرماية. أعتقد أن الجميع على دراية بمدفع رشاشنا MP5. اليوم سوف نتعلم المزيد عن هذا السلاح بالتفصيل. الاسم الكامل للمدفع الرشاش هو مدفع رشاش HK MP5. إنه مدفع رشاش تم تطويره وتصميمه بواسطة شركة HK الألمانية. يستخدم المسدس مسدس بارابيلوم 9 في 19 ملم. سعة الذخيرة 30 طلقة، 800 طلقة في الدقيقة. تصل سرعة الكمامة إلى 400 مترا. تحدث عن أصل هذا الرشاش. حان الوقت للقفز إلى الخمسينيات. في ذلك الوقت كان الناتو وحلف وارسو في مواجهة الحرب الباردة. في خطة التسلح لألمانيا الغربية عام 1954 استعد لتطوير اختبار رشاش قياسي يختلف عن البندقية القياسية. تريد استخدام هذا الاختبار لتطوير نوع جديد من مدفع رشاش محلي. في ذلك الوقت شاركت جميع شركات الأسلحة النارية الكبرى في ألمانيا الغربية في هذه الخطة. أطلق العديد من مصممي الأسلحة النارية على الخطة اسم المشروع 64، من بينهم مصمم شركة ثيلا HK. تم تسمية المنتج النهائي لهذا التصميم بمدفع رشاش MBHK4. بحلول أوائل الستينيات شركة هونغ كونغ مشغولة بإنتاج بندقية G3. ضع هذا الرشاش جانبا. لم يكن هناك سوى عدد قليل من النماذج الأولية في ذلك الوقت. حتى عام 1965 جعلت شركة هونغ كونغ هذا الرشاش للجمهور، وعرضت أسلحة تجريبية على الجيش الألماني في ذلك الوقت. بحلول عام 1966 أعاد حرس الحدود في ألمانيا الغربية تسمية MBHK54 باسم مدفع رشاش MP5. هكذا حصل هذا المدفع الرشاش على اسمه. بعد فترة من التجربة قامت شركة HK ببعض التحسينات على MP5. تم تغيير المنظر الأمامي المكشوف في الأصل إلى مشهد أمامي بحلقة واقية. تم أيضا تغيير المشهد الخلفي الأصلي القابل للقلب إلى مشهد خلفي دائري. وتمت إزالة الزعانف الموجودة على البرميل الأصلي. وأضيفت براعم البطاقة المكونة من 3 قطع إلى البرميل، بحيث يمكن أن يكون اختياريا في البرميل مسدس ملحقات كمامة مختلفة مثل كاتم الصوت وكامعات الفلاش. يعرف هذا المدفع الرشاش المحسن أيضا باسم مدفع رشاش MB5E1. في وقت لاحق اعتمد مدفع رشاش MB5 على سابقتها. ما هي التعديلات التي تم إجراؤها؟ في عام 1970 أطلقت شركة هونغ كونغ متغيرات جديدة من MB5 MB5E2 و MB5E3. في المظهر تكون MB5E2 و E3 هي نفسها MB5 و MB5E1. تم تحسين طريقة تركيب البرميل فقط، ويتم استخدام برميل عائم، أي أن البرميل لم يعد مثبتا في الأمام والخلف، ولكن يتم تثبيته فقط في مقدمة جهاز الاستقبال لتشكيل حالة عائمة. ما الفرق بين نوعي البندقية MB5E2 و E3؟ MB5E2 و E3 لهما نفس البنية بشكل أساسي، والفرق الوحيد بينهما هو أن MB5E2 مجهز بعقد بلاستيكي ثابت. MB5E3 عبارة عن مخزون معدني قابل للسحب. استخدمت MB5E2 و E3 الأصليان المجلات المستقيمة. بحلول عام 1977 تغير كل شيء إلى مجلة آير، بعد أن أطلقت شركة هونغ كونغ MB5E4 و E5 في عام 1985. مريح في الاستخدام بفضل واقي اليد البلاستيكي الكبير. لذلك تم تجهيز MB5E2 و E3 المنتجين حديثا بواقي اليد البلاستيكي هذا. بالإضافة إلى ذلك يشتري بعض العملاء هذا النوع من واقي اليد لاستبدال واقي اليد المعدني الأصلي. بحلول الثمانينيات أصبحت البنادق الهجومية شائعة بوظيفة إطلاق النار من 3 جولات. لذلك في عام 1985 أطلقت شركة HK أيضا MB5 بوظيفة انفجار 3. المتغيرات الجديدة MB5E4 و MB5E5 مقارنة ب MB5E2 و E3. التحسينات الرئيسية ل MB5E4 و E5 هي آلية انفجار 3 جولات مدمجة وواقي يدوي بلاستيكي. الفرق بين MB5E4 و E5 هو نفسه E2 و E3. المخزون الثابت والمخزون القابل للسحب على التوالي. بسبب تعميم مكوناتنا MB5 استبدل العديد من MB5E2 و E3 واقي اليد المعدني الأصلي بواقي يدوي بلاستيكي. إذا لم يكن هناك طلب خاص عند تقديم الطلب،
MB5A2 و MB5A3 مقدمان من شركة هونغ كونغ، كلها من البلاستيك. لذلك لتمييز MB5A2 و A3 و A4 و A5 يمكنك فقط معرفة ما إذا كانت آلة السرعة تحتوي على وظيفة انفجار من 3 جولات. أنتجت شركة HK أيضا مقعدا للقبضة بآلية انفجار ثنائية الدائرية. بسبب تعميم مكوناته يمكن استخدامها على نطاق واسع في مختلف الأسلحة MB5 و HK53 وغيرها من الأسلحة. النتيجة طمس التمييز بين MB5A2 و A3 و A4 و A5 حسب المعطيات. هناك طريقتان فقط للاختيار من بينها من حيث السرعة والسرعة، MB5A2 و MB5A3. هناك 3 طرق للتصوير هي MB5A4 و A5. بمجرد ظهور مدفع رشاش MB5 أظهر أدائه الممتاز. دقة التصوير بشكل خاص. نظراً لاعتماد طريقة قفل الترباس والأسطوانة شبه الحرة، يتم تقليل قوة الارتداد الناتجة عن إطلاق النار إلى حد كبير، كما تم تحسين دقة الإطلاق بشكل فعال. ما مدى انخفاض ارتداد MB5؟ وفقاً للعديد من الأشخاص الذين استخدموا هذا السلاح، يمكنه إطلاق النار بمسدس يد واحد. كما تعمل اللقطة ذات الارتداد المنخفض على تحسين دقة التسديدة بشكل كبير. على مسافة 20 متراً، من 3 إلى 4 رشقات نارية قصيرة يمكن أن تصل بسهولة إلى مكان ما، على الرغم من استخدام ذخيرة مسدس 9 في 19 ملم. لكن تحكماً أفضل من السلاح الناري الذي يطلق الرصاص عيار 5.56 ملم. على الرغم من أن مدفع رشاش MB5 لديه أداء إطلاق نار عالي الدقة. ومع ذلك، بسبب كثرة الأجزاء، ارتفاع تكلفة الأسلحة النارية، العديد من القوات تنظر في ميزانيات التكلفة. لا يسعني إلا الإعجاب بهذا السلاح الرشاش. ولكن بالنسبة لتلك القوات الخاصة الذين لا يملكون المال السيء، غالباً ما يفضلون رشاش MB5. يمكن أن يصبح مدفع رشاش MB5 رمزاً للقوات الخاصة لمكافحة الإرهاب. لنبدأ بالأداء القتالي الفعلي للبندقية. أثناء عملية مكافحة الاختطاف في مطار مقديجيت في 17 أكتوبر 1977، تستخدم القوات الخاصة الألمانية DSG-9 MB5 للقتال. في هذا العمل تم إطلاق النار على 4 إرهابيين، قتل 3 منهم على الفور، 1 بجروح خطيرة. أصبحت MB5 مشهورة أيضاً بسبب هذه المعركة. تم إثبات التصوير عالي الدقة من مسافة قريبة مرة أخرى. منذ ذلك الحين بدأت الشرطة الألمانية في تجهيز MB5S على نطاق واسع. في هذا الوقت بعض القوات الخاصة الأجنبية وقوات الشرطة. كما لوحظ الأداء المتفوق لبندقية رشاش MB5. بحلول الثمانينيات أجرت الولايات المتحدة العديد من الاختبارات المقارنة للبنادق الرشاشة. وجدت أن MB5 عبارة عن مدفع رشاش عيار 9 ملم موثوق للغاية. اخترت رشاش MB5 من إنتاج شركة هونغ كونغ كقوات خاصة معدات الأسلحة النارية. في وقت لاحق اشترت وكالات إنفاذ القانون في جميع أنحاء الولايات المتحدة أيضا هذا السلاح الناري. هناك مشتريات بالجملة في الولايات المتحدة، كما جعلت من هذا الرشاش منتجا ساخنا في سوق الأسلحة. هل يمكنك تخيل مقدار إطلاق النار الذي يمكن أن تحصل عليه هذه البندقية؟ رشاش كهدية دبلوماسية من كلا البلدين. نعم، هل سمعت ذلك خطأ؟ في 17 فبراير 2019 ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان يزور باكستان. قدم وفد من أعضاء مجلس الشيوخ الباكستاني هدية لولي العهد السعودي. مدفع رشاش HK MB5 ألماني الصنع كهدية. بالطبع تم تعديل هذا الرشاش كهدية مطلي بالذهب. كما تم نقش باسم البندقية بنمط جيد التصميم يتكرر مع تحديثات السلاح. هناك العديد من البنادق الرشاشة الممتازة القادمة من الخلف، لكن رشاش MB5 كجيل من البندقية السحرية لا يزال يتحدث عنه العديد من محبي السلاح والأصدقاء. حسناً، هذا كل شيء لفيديو اليوم. ماذا تريد أن تعرف أيضاً؟ مرحباً بكم في قسم التعليقات أدناه. ناقش مع الجميع. إذا كنت تريد أن تعرف أكثر، لا تنسى أن تعطي متابعة. سيكون من الرائع لو استطعت أن ترفع إبهامك لأعلى. دعمكم هو حافزي. شكراً للمشاهدة، وداعاً.